صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور.
اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، وارزقنا الصبر والحلم أكمله، واجعلنا على منابر من النور، وأسعدني معه وبقربه في الدنيا وفي جنة السرور.